Donc, s'il vous plaît, on continue. Donc, là, on les écritures, s'il vous plaît, les cadres في journal, c'est bon? Mais avant d'expliquer les écritures, je vais jouer l'ordre. Je vais vous dire, s'il vous plaît, en détail. Alors, s'il vous plaît, شوف, l'objectif de ce cours, c'est quoi? On a une entreprise بادية بواحد لو بيلون، هذا لو بيلون تيكون فيه ان ستوك انيسيال، واحد ستوك بدئي. فينالمون كتسالي العام بواحد لو بيلون اللي خص يكون فيه ان ستوك فينال، خص يكون فيه ان ستوك فينال. وقلنا باش ندخلو سيل بلي هاد لو ستوك فينال لونتربريز هنايا شنو خصنا نديرو لهاد لو ستوك هذا؟ خصنا نديرو ليه لانولاسيون، خصنا نديرو لانولاسيون. إل فوا نحيدو هاد لو ستوك انيسيال اش كندخلو بلاصتو لو ستوك فينال اللي كتسمى constatation. C'est bon? Alors, l'annulation, la constatation, on a des écritures. Ce sont des écritures comptables. Les candidates, soit journal, soit fléquent. Soit journal, soit fléquent. C'est bon? Alors, je répète s'il vous plaît. De manière générale, dans une entreprise, qui a un stock, le stock initial, le bilan de départ d'IRA. وفينالمون في الاخر العام تيبقى عندها ان ستوك فينال. دونك تري بيان كيفاش ندخلو هذا لو ستوك فينال؟ خصنا اول حاجه هذا لو ستوك انيسيال نحيدو تسمى لانولاسيون ونحطو في بلاصتو لو ستوك فينال كتسمى لا كونستاتاسيون. دونك هادوك جوج هما دي زيكريتور كونطابل، ياك لي زيكريتور كونطابل سي vous plaît. هاد لي زيكريتور كونطابل كنديروهم سواء في الجورنال سواء في لي كونت، وممكن يطلب منك ديرهم في الجورنال وفي لي كونت على فوا. ليسونسيال حنا غنبداو كيفاش كيداروا في الجورنال نفهموهم مزيان وكيفاش كيداروا في لي كونت سي vous plaît. سون تري سامبل. الوغ نمشيو هاو كيفاش كيداروا في الجورنال. هنا فو فويي عندنا لكم راه مارشانديز ماتيير بروميير برودوي فيني، عندنا لكم لي ستوك بثلاثه، لا ستوكاج بثلاثه. اوكي هما لو مومون ليكزامان راه يعطيوك يا اما واحد او لا جوج. جامي شفناهم عطاو ثلاثه، كيعطيو غالبا واحد ولا جوج، غالبا واحد ولا جوج. سي بون سي با لا بين، حيت اونفا الا عرفتي كيفاش تخدم واحد راه تخدم بثلاثه. الو تري بيان نبداو هاد لابارتي الاولى. شوف قلنا اول حاجه كنديروها شنو هي؟ هاد لو ستوك انيسيال اش كنديرو ليه؟ تري بيان لانولاسيون. هاهي هنا اللي بيلي انولاسيون دو ستوك انيسيال. اوكي انولاسيون دو ستوك انيسيال. هاد لانولاسيون شنو كيكون فيها؟ شوف كنكتب الفارياسيون ديال ستوك ديالي في الديبي كيلكو سوا لو ستوك اللي عندي المارشانديز ولا الماتيير بروميير ولا البرودوي فيني، وكندير لكم ديال الفارياسيون نسيت ما كتبتهم لكم هنايا كنتوكا راكم عارفينهم وغادي نعطيهم لكم. سي بون او بوي كندير كل ستوك كنديرو في الكريدي. اوكي فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز في الديبي والمقابل ديالها ستوك ديال المارشانديز في الكريدي. فارياسيون دو ستوك دو ماتيير بروميير في الديبي، ماتيير بروميير في الكريدي. فارياسيون دو ستوك دو برودوي فيني في الديبي، البرودوي فيني في الكريدي. اوكي انا قلت سي بلي هنا عطيتكم ستوك بثلاثه، بوسيبل يعطيوكم غير جوج ولا واحد نتوما. انتوما كنخدموا لي زيكزارسيس وغنشوفوا كل واحد كيفاش كنديروا ليه. كنديروا لي نيميرو ديال لي كونت ديال لي فارياسيون هنايا ولا نيميرو ديال لي كونت. سي بون اي بوي قدام كل اليمون هنا كنديروا لي ستوك انيسيون، كنكتبوا لي المونطون ديال ستوك انيسيال، المونطون ديال ستوك انيسيال اللي كنكتبوا هنايا. سي بون كنشدوا هذا ستوك انيسيال. rappelez-vous في ليكزومبل كنا دوني تو تالور كانت 100 بيس، سوبوزون غادي نكتبوا هنا 100. اوكي وكنجي اللي بيني وكندير انولاسيون دو ستوك انيسيال. انا راه جي انولي لو ستوك انيسيال باسكو نورمالمون فاش راه شريتو لو ستوك راه كان في الديبي، دوزتو لا كونتر باساسيون تانولا سي با غراف. دونك سي vous plaît في لا بيريود ديال لانولاسيون كنكتب الفارياسيون ديال ستوك في الديبي والستوك في الكريدي. عطا عليها الفارياسيون ديالو في الديبي والستوك في الكريدي، وقدام كل اليمون كنكتب لو مونطون ديال ستوك انيسيال. تفهمنا لو مونطون ديال ستوك انيسيال. تري بيان هذه هي لانولاسيون. بالنسبه لهذاك لو 31/12 ان ديما كنديروا لو 31/12 ان تو سامبلومون. علاش؟ باسكو اصلا حنا امتى غادي نحتاجوا هذا الستوك انيسيال نحيدوه؟ حتى لاخر العام. دونك حتى لاخر العام عاد كنحتاجوا هذا نحيدوه باش ندخلوا بلاصتو واحد جديد. الوغ لاخر العام يلو 31/12 ان. فهمنا؟ الوغ هذا لو 31/12 ان. وبالنسبه لي بيلي انولاسيون دو ستوك انيسيال ها هي لا بارتي ديال لانولاسيون درناها. شنو كيبقى لنا؟
ندخلو دابا لو ستوك فينال ندخلو لو ستوك فينال هي لا بارتي الثانيه تو سامبلومون كنشدها لي وكنعكسها لي فارياسيون هنا اللي كانوا في الديبي تيوليو في الكريدي ولي كونط هنا اللي كانوا في الكريدي كيوليو فاش في الديبي سي ريان دوطخ وكندير الميم دات 31 12 مي في اللي بيدي سي بلي اش كنكتب constatation de stock final اوكي ولي مونطون هنا اش كنحط المونطون ديال ستوك فينال دونك جو ريبيت سي بلي لي زيكريتور اللي كنديرو في الجورنال سو اسي سامبل ما فيهمش اشكال لا بارتي ولا كنديرو لانولاسيون لي فارياسيون دو ستوك المارشانديز و لي مونطون ديال ستوك انيسيال لا دوزيام بارتي كنديرو لي كونط لي ستوك بلوتون لي فارياسيون ديالهم يعني لا كونتراسيون ديال الاولى و كنديرو لو ستوك فينال في لي مونطون وفي لي بيلي كونستاتاسيون دو ستوك فينال ولي كونت بيان سور نعرفهم لكم لي كونت ديالهم كل واحد والكونت ديالو سي بون الوغ سي فو بلي جانسيست على هذا الميكانيزم هذا جانسيست بوكو سور سو ميكانيزم لا شوف اون فوا فوز اريفي لو كومبروندر ما تيبقاش عندك مشكل عارف بانه هذا الشيء اللي مطلوب منك دير تحيد داك لو ستوك انيسيال وتدخل في بلاصتو لو ستوك فينال راه هذه هي تقريبا 80% ديال الشابيتر ابخي كيجي الكالكول ديال الفارياسيون ولا سينيفيكاسيون ديالها وحسب لاشا ريفوندي حسب لاشا كونسومي هادو كاملين سامبل يسوفي انك تعرف فو فويي اون اكسبليكي هاد لا بارتي شرحنا دابا كيفاش لي زيكريتور كيداروا في الجورنال بقى لنا نشرحوا دابا كيفاش لي زيكريتور كيداروا في لي كونط مي افون دو باسي كيفاش كيداروا في لي كونط ندير واحد لابليكاسيون ندير واحد ليكزومبل سامبل هنا في الجورنال كيفاش كيداروا في لي زيكريتور سي بون الوغ باسيو دوزو لابليكاسيون سي فو بلي Donc très bien, ok. Donc s'il vous plaît, on continue avec notre explication. On va commencer par une application simple et qui fait les écritures qui donnent le journal. Une application, c'est bon. Alors, voici l'application qui est simple, sous forme d'une balance. Dans la balance avant inventaire de l'entreprise interpessale figurent les éléments suivants, ok. Donc, souvent les étudiants, parfois qu'ils regardent la balance comme ça, ils se trompent. Non, la balance là, c'est pas quelque chose de compliqué, mais si ça va, ne vous inquiétez pas, tu de la scène. Donc, la balance, ça c'est la balance avant inventaire de l'entreprise ATPSAL au 31/12/2019. Ok? Faire la balance, on a marchandises, on a matière première. Alors, stock 3-3, stock de marchandises et stock de matière première. Sans le débiteur, vous appelez 1000. يعني فاش تشوف ديما لي ستوك سور ديبيتور هذا هو المونطون ديالهم اوكي ما يدوخوكش الديبيتور او كريديتور اون توكا غادي نشوفهم باغ لا سويت باسكو لو بروبليم كي سو بوز دابري ليكسبيريونس ديما لا بالونس اول مره كيشوف ايتيديون لا بالونس سو ترومب وكيتخلعوا معاه سي غير لا بالونس سي با كيك شوز كي كومبليكي اوكي الوغ دونك عندنا هادي لا بالونس افون انفونتير او 31/12/2019 عطاونا اوتر انفورماسيون تحت au 31/12/2019 l'inventaire extra-comptable nous communique les montants des stocks suivants. Marchandises 20 000 dirhams, matières premières 50 000 dirhams. Travail à faire. Passer les écritures d'inventaire, les écritures journal. Deuxième question. Présenter les comptes des stocks et d'inventaire de stock. L'extrait du grand livre. La question les écritures journal. Deuxième question, les écritures dans les comptes. Ok? خلاص ديال الشيء اللي شرحنا من الاول هو جاي في ليكزيرسيس كيفاش تدخل لي زيكريتور في الجورنال وكيفاش تدخلهم في لي كونت نبداو في الجورنال اللي كنا اكسبليكي جو تالور سي بون دونك قلنا كيكونوا دو بارتي بارتي ديال لانيلاسيون دو ستوك انيسيال البارتي ديال الكونستاتاسيون دو ستوك فينال اوكي كاين واحد لو كان اكسبسيونيلمون هاد لا بارتي ديال لانيلاسيون ما كتكونش كاين واحد لو كان ما كتكونش حنا نشوفوا كيمتى ما كتكونش الوغ اون كومونس مي سي في بلي حنا ديجا عارفين باننا اول حاجه خصنا نحددوها فاش نبغيو نصايبوا هاد ليكزومبل هذا خصنا نعرفوا فين هو لو ستوك انيسيال وفين هو لو ستوك فينال خصنا نحددوا فين هو الستوك انيسيال وفين هو الستوك فينال اوكي هاد ليكزيرسيس هذا غنحددوا لو ستوك فينال انيسيال من لا بالانس دونك غنمشيو لا بالانس جولي عندنا هاد لا بالانس هي سي اون بالانس افون inventaire au 31/12/2019. Avant inventaire. Avant inventaire. شوف فاش تسمع l'inventaire s'il vous plaît
inventaire 31/12/2019. شرح لي اش كتعني l'inventaire 31/12/2019. باي ذا واي غير l'inventaire بوحدها كتعني هي الاخر العام، بوحدها كتعني الاخر العام. اوكي، فاش تسمع l'inventaire يعني الاخر العام في لا كونتابيليتي. تنقول لك درنا l'inventaire يعني وصلنا للاخر العام. شوف l'inventaire au 31/12/2019 يعني الاخر العام ديال 2019 هي 31/12 نيت. جو ريبيت، l'inventaire بوحدها هي 31/12 يعني الاخر ديال العام يعني لا فان دو لاني. اوكي، l'inventaire au 31/12/2019 يعني الاخر ديال 2019. هذه هي لاني ديال 2019 لا فان ديالها. inventaire 31/12/2019 يعني هنا. C'est bon? Inventaire 31/12/2019 يعني هنا. اوكي، حنا عندنا avant l'inventaire. avant شنو هي avant؟ هي قبل avant l'inventaire هي قبل هاد لا دات. واي معلومه كتجي قبل هاد لا دات كنعتبروها ديال ستوك initial. Donc si je fais tout simplement et toujours film ما تسمع avant inventaire عارف غيعطيوك لي دوني ديال ستوك initial. Après inventaire stock final. Ok, donc avant inventaire qui est un stock initial, après inventaire qui est un stock final. فهمنا؟ donc ما نبقاش دوك ثالث. donc قلنا لا balance avant inventaire au 31/12/2019 يعني هادو هما les stocks initiaux. ok, les stocks initiaux حيت عندنا avant l'inventaire. Très bien. Maintenant, deux stocks, marchandises et matières premières. Marchandises et matières premières. Marchandises 31/12, matières premières 31/21. هذا المونطون ديالهم. دونك هذا هو لو ستوك initial ولا هذا هو لي ستوك initiaux. ياك شوف نكمل لا ليكتور ديالي. Au 31/12/2019, l'inventaire extra comptable. تسمع extra comptable عرفها ستوك فينال. تا هي. Extra comptable, on communique les montants des stocks suivants. Marchandises, matières premières. Ok? À votre avis, il est quel un montant de stock initiaux? À de diège. Tout simplement, des stocks finaux. Ok? Donc, moi, je vais dire les stocks initiaux, la balance avant inventaire. Ça, c'est plus important. Film la balance avant inventaire, عرفها قبل حيت شنو قلنا الانفونتير هي الاخر العام. افو هي قبل من الاخر العام. دونك اشنو اللي قبل من الاخر العام؟ début de l'année. C'est bon? رجع للور. ها هو ستوك انيسيال ديالي، ها هو ستوك فينال. أول حاجة خصك ديرها il faut détecter et déterminer اللي هو لو ستوك فينال اللي هو لو ستوك انيسيال. أوكي؟ دونك خصك تجبد لو ستوك انيسيال وتجبد لو ستوك فينال. إن فوا لقيتيهم ما بقى عندك حتى مشكل. ممكن دير لي زيكريتور ديالك سامبل. ألوغ جو باس.